ما انت بتقول بقى زهره من اول هنا بقى لغايه بره كله ده هيتغير، لان ده اساسا انا مش عارف بقى هو حلو ولا وحش، مش فارق معايا، لكن هو عامه العمر بتاعه خلاص انتهى. ده في حدود مثلا 50 سنه او 40 سنه، فخلاص ده زي عمر البني ادم. فلازم. نعم. يا ريت. يعني حاجه و40. طيب، وده من ساعه ما ركب البيت السباكه دي ما اتغيرتش اللي تحت. لا هي ما اتغيرتش. ف 40 سنه على ماسوره زي دي عماله تنزل فيها مواد صرف، فكتر خيرها. فمن هنا لغايه بره الشارع، والغرفه دي راميه هنا ومن هنا راميه بره. انا فاكره ان احنا الحته اللي هي بتاعت المدخل، الحته دي كده حصل فيها تغيير، مش عارفه نشوفها. هيجي هيجي سباك هيشوف الدنيا دي، لو نفس الماسوره دي هتتغير، لو الماسوره دي سليمه يبقى الوصله دي تتغير، لان طبعا طالما في اي مظهر هنا كده يبقى اكيد بباب اهوت، بطب اهو عشان التسليك. احنا كله ده هنراجع عليه، يبقى ده مبدئيا اول حاجه. اوكي. طب اتفضل.